جبت من بحر سمك بس ما بخاف، لأني أنا بحبهم باكلهم، بس غسلتهم وقسمتهم وحلوين. مرحبا يا بنات، أنا بقاع البحر. بش بش بش. للا أنا سأصبح وأتيكم بالسمك. تا تا تا. أنا سمك سوآتكم بالسمك. أنا أدور على سمكة كبيرة خليها تاكلكم. واو. أوه فالآن أتيت بها. يب. يا باكل يا أخي باكل سمكة كبيرة. والله لوتت إيدي. إنها سمكة كبيرة. شفتوا؟ جبت لكم 3 سمكات. طلعوا 1 2 3.